البارح كان الحفل ديال القرعة كاس افريقيا اللي داز مزيان، معتبر ناجح، وضحكنا فيه ونشطنا فيه وشفنا المنتخبات اللي غنتلاقى معاهم، مجموعة ديالنا ومجموعة ديال المنتخبات الاخرين. ولكن واحد الحاجة اللي ما رديناش ليها البال، شحال من واحد ما رد ليهاش البال، وكنظن ما عليهاش الاعلام بزاف، اللي هي واحد الفاجعة اللي وقعت في المدينة ديالي، مدينة تارودانت، واللي هي هاد الناس هادو اللي غتشوفوا معايا دابا في هاد الفيديو. نوريكم هاد الناس اللي الضحايا الله يرحمهم اللي ماتوا في النفق ديال السد وبسبب واحد قنينه ديال الغاز كما كتشوفوا الفيديو. هاد الناس الله يرحمهم ويوسع عليهم. غير جيت نقول لكم بلي ترحموا جميع على هاد الناس، الله يرحمهم ويغفر لهم ويصبر العائلة ديالهم.